السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نبدا في الكور الاول غادي نهضر على لا ديفيرونس entre analogique et numérique. فوالا في لا ديفيرونس غادي نهضر عليها سو فورم طابلو. بون خليني ندير طابلو كيما هكا. لا ديفيرونس غادي نهضر عليها على الحاجه الاولى. غنحط هنا انالوجيك ونحط نيميريك. انا لا ديفيرونس غادي نهضر عليها على لي فالور كيفاش يكونوا في النيميريك وكيفاش يكونوا في الانالوجيك، وغادي نهضر ثاني على الغراف، لا ريبريزونطاسيون غرافيك. غرافيك فوالا. في لي فالور تاع الانالوجيك، لي فالور تاع الانالوجيك يدو دي فالور كونتينيو. في الانالوجيك يعطيني دي فالور كونتينيو. علاش؟ خاطر انالوجيك نبدا ندي هذيك نتبع السيستم تاعي ملي يبدا حتى لي يكمل بلا دي كوبير ولا غادي كيما يصرى السيستم. الوقت تاعه فيه 9 دقائق 9 دقائق، فيه 4 دقائق 4 دقائق، فيه 100 عام نتبعه 100 عام بالتفصيل، ما نحبس ولا دقيقه. هذا هو الانالوجيك اللي كنا نخدموا به البكري كاع، هو لو بلو بريسي على النيميريك. علاش؟ خاطر النيميريك يدي دي فالور فيني، يدي باغ اكزومبل على دقيقه 2 3 4 5 6، كل دقيقه يدرسها وحدها. دقيقه يدرس كاين، 2 يدرس كاين، 3، ومن بعد يسيي يلزقهم باش يمد لي حاجه، يمد لي السيستم تاعي باغ اكزومبل من دقيقه حتى ل 9. بصح ولا هو في الاساس هو ما درسش كاع من دقيقه ل 9، هو درس ما بين دقيقه من بعد عاود 2، من بعد عاود 3. تما اونتر 1 و 2 ما على باليش انا شصره، ما على بالهش شصره. اونتر 2 و 3 بالك صرات حاجه في السيستم اللي انا ما عرفتهاش. على بها النيميريك هو رابيد، سي فري رابيد، وفي لي فالور هادوك دقيقين. كي ندرس عند الواحد ولا عند 2 ندرسها بدقه، بصح شواله تبقى ماشي دقيق بارابور الانالوجيك. علاش؟ لخاطر بينه وبين الانالوجيك كاين قلنا دي كوبور. في الانالوجيك كونتينيو، بصح الاخر لا. الاخر prendre des valeurs continues. اكزومبل تاع كاسيت فيديو اللي كنا نتفرجوهم بكري، هادو كون نشوفوا ليماج تاعهم نات. علاش؟ لخاطر الفيديو كاع يدوه كاع لي بوين تاعه، ما عندهش دي كوبور. بصح في النيميريك لا، في النيميريك عنده يدي des valeurs, c'est vrai, bien définies, des valeurs bien définies. بصح le problème شا هو en nombre limité. كون نقعدو نشوفو في لي فيديو تاع دروك وكاع، كون نقعد نزومي تصويره ولا نزومي حاجه، نشوف بلي كاين هكا دي كارو، كاين دي كارو صغار. علاش؟ خاطر هذوك الوقت اللي ما سجلهش لو سيستم انالوجيك. خاطر هو يسجل عنده ان طو يسجل به، قال تاع دقيقه ولا 0.0 ميلي سكوند ولا هو يسجل به. هذاك هو لو طو اللي يسجل به. سما في هذاك لو طو لا ديفيرونس دو طو ما على باليش صرا فيها، ما نعقدش نعرفش فيها. على بها نقولوا بلي الانالوجيك هو حاجه دقيقه. وعاود ثاني عندنا في لا ريبريزونطاسيون غرافيك، في الانالوجيك عندنا نبريزونطوه اون كورب
avec un trait continu. طونجي علاش باغ اكزومبل عندي في الانالوجيك ها هو هذا سيستم انالوجيك ما كاش دي كوبور كونتينيو جاي هكا بصح في النيميريك لا في النيميريك ressemble à un histogramme. شو ولا هيستوغرام جاي من هيستوريك علاش يدي شغل يدي يلتقط نقاط ويعاود يلصقهم في بعضهم باش يشكل لان غراف avec une suite de valeurs. يجي هاكا ابوبري عندنا هنا نقطة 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 هاكا ايه هما يلصقوا بالنسبة لي نظام مصدق يصدقوها شغل خاطش علاه ماناش عارفين هنا شسرة ماشي حاجة دقيقة ايوا ويكملوا لو غراف تاعهم دي بوين فيني صح. عندنا ريمارك un signal numérique est beaucoup هذه الهضره اللي كنا نهضروا فيها الاولى est beaucoup plus facile à reproduire. قد نعاود نشكله من جديد كاين سينيال انالوجيك سي فري كون نشوفو في لي بو كاع ميم في الصوالح في حياتنا اليوميه نيميريك رابيد بزاف على الانالوجيك حاجه نيميريك نقد ندي منها دي زاكسيون نقد نستعملها بسهوله بصح الانالوجيك شويه صعيب باش نعاود نستعمله ولا نعاود نجده ولا نعاود ندخل فيه اكسيون ولا شويه صعيب سي بارابور على نيميريك و بصح شي ولا ثاني خصنا نتفاهموا عليها لا كاليتي du signal numérique du signal analogique très bonne par rapport à un signal numérique. صح هذه في الانالوجيك والنيميريك باش نتفاهموا عليها قبل ما نبدو ماشي حتى نبدو من بعد نلقاو روحنا حاصلين من بعد اش قلنا صح. من بعد حنا كاينه واحد لوبيراسيون نجمو نديروها هي لو سيستيم انالوجيك نقدروا نرجعوا ان سيستيم نيميريك كيفاش وكيسموها هذه remarque 2 la transformation d'un signal analogique en signal numérique est appelée numérisation.
نيميريزاسيون فوالا. علاش على صح كيفاش تصرى هذه؟ نقد لو سينيال تاعنا قلنا اي كونتينيو، لو سينيال انالوجيك كونتينيو، بصح لو سينيال نيميريك قلنا سي دي بوين، تسمى مين هذاك راه كونتينيو نقد ندي منه دي فالور، تسمى حاجه سهله باش نرجع الانالوجيك نيميريك، حاجه سهله بزاف. بصح نيميريك جامي يولي انالوجيك، خاطش علاش نيميريك راه كاين دي بوين اللي ما راهمش مدروسين في النيميريك، ما نقدش نرجع انالوجيك. انالوجيك قلنا حاجه كونتينيو صح، تسمى قلنا في نسموها نيميريزاسيون. ومن بعد اي لوبيراسيون ابلي هاد لوبيراسيون اللي تندار صح، هادي قلنا بلي لا ترانسفورماسيون سموها نيميريزاسيون، بصح لوبيراسيون اللي نديروها اش نديرو ليشونتيوناج، بالك راكم ديجا سمعتوها ليشونتيوناج. شنو ولا ليشونتيوناج؟ هو ندي دي شونتيون في وقت محدد، وقلنا نختاروا الطو تاعنا اللي هو اللي ندي به هذوك الايشونتيون، ونبدا نخدم باغ ندي منا لهنا، نعاود منا لهنا، نعاود منا لهنا، نعاود نرجعه نيميريك صح. ومن بعد هذه حاجه الاولى اللي هضرنا عليها، قلنا هضرنا على الانالوجيك والنيميريك. حاجه الزوجه اللي غادي نهضروا عليها هي لا بوكل دو ترانسفير ولا لا بوكل دو ريغولاسيون. بوكل de la régulation. بون في لا بوكل دو ريغولاسيون كيفاش نبريزونطيها؟ الحاجه الاولى انا شراني نحوس الهدف تاعي كاع، الهدف تاعي هو سيستم، عندي ان سيستم هو السيستم المدروس صح. السيستم شي يعطيني؟ نعرف بلي اي سيستم يعطيني نتيجه، يعطيني سورتي اس دو تي، غادي اي سيستم غادي يعطيني نتيجه. ندو توجور غادي نقعدو فيها كاع هاد السيري اللي غادي نهضروا عليها، غادي نهضروا توجور ليكزومبل تاع ريزيرفوار. صافي با دير كو ما كاينش دي زيكزومبل، كاين هذا لا غير باش ما نتودروش، باش نقعدو توجور حاجه نقروها طبقوها على ليكزومبل تاع صح. ليكزومبل تاع ريزيرفوار، ليكزومبل تاع ريزيرفوار قلنا بلي السيستم تاعي تما راه عندي سيتارن تتعمر، باش نعمرها كاين سباله وراني نعمر بها صح. هذاك السيستم تاعي هو هذا كاع اللي هضرنا عليه، سباله يتعمر لي ريزيرفوار. دروك لا سورسي تاعي هي هو يتعمر لي بين فالور، تما باغ اكزومبل نقولوا لا سيتيرن تاعنا ترفد 15، حنا غادي ندو تعمر لنا غير 12 صحيح، تعمرنا 12 لتر. بصح لا سورتي قادره تبدل، هذه انا اللي بغيت تعمل لي 12 لتر، بصح لا سورتي قادره شوالا قادره تكون 13. غادي ندو اكزومبل تاعنا لا سورتي تاعنا ايغال 13 لتر صحيح صح. هذيك لا سورتي كاين كيفاش انا نعرف بلي راهي 13 لتر؟ الا يكون لي كاين ان كابتور شكون؟ قادر يكون انسان، قادر يكون كابتور في الكابتور يكون فلوتور، ولا حاجه اللي قادره تكون اوتوماتيك، قادره تكون يتصرف فيها الانسان. كيما حنا غادي نقعدو اكزومبل توجور ندو حنا اكزومبل تاعنا غادي ندوه بسيط باش نفهمو، من بعد نبداو نطورو بشويه. غادي نهضروا الكابتور تاعنا يكون انسان، غادي ترسل خوك ولا ترسل واحد جاركم قال له هذاك شحال تعمر لي ديال راه يقول لك هو راه 13 لتر كيما بارابول راه 13 لتر اي راه 13 لتر اي صاي كابتينا شحال راه. من بعد كي نروح غادي ندير ان كومباراتور يكومباري لي كومباري لي هاد الكابتور. انا راهي عندي اون سورتي هنا، غادي نكومباري لي لا سورتي مع لونطري اللي انا كنت باغيها. انت ما كنتش باغي بالك 13 لتر، حنا كنا قلنا باغيين 10 لتر، حنا كنا باغيين 10 لتر الوغ كو هو تعمر لي 13 لتر. اش غادي ندير دوكا؟ هو قلنا راه تعمر لي 13 لتر وانا بغيت 10 لتر، هذه هي لونطري. هنا اش غادي كالكولي؟ هذه لا سورتي هذا نقولها ان كومباراتور. الكومباراتور غادي يكومباري لي سورتي مع لونطري، غادي يعطيني واحد سيغتان ايبسيلون اللي نسموه ايرور. هذيك هي ليرور اللي صرات لي كارثه. دونك انا باغي 10 دونك 13 راه عندي ضايع، بالك ما كانت عندي مش عارف كنت مسحقه فيه باش نخلط حاجه، دونك سي ان بروبليم. من بعد هذيك ليرور غادي شكون يقوم لنا بها؟ غادي يقوم لنا بها الريغولاتور. هو الريغولاتور شنو هو الدور تاعه؟ غادي كوريجي، غادي يدير ان تريتمون ريغولاتور.
غادي هذيك ليغور اللي عطاها لنا غادي يروح يسيي يدير لها ان تريتمون يكوريجيها يشوف لنا مالها صح يكوريجيها. اكزومبل هنا في لا كوليكسيون اللي غادي تصرا غادي قال جيب طاسه ولا مش عارفه مش عارفه كي تقولوا نخووها هذيك دي لتر عندي اسمها عندي ديفيرونس تاع 3 لتر هذيك هي ليغور اللي راهي عندي. نجيب حاجه نخوي هذيك لي 3 لتر باش تكون عندي 10 لتر حاجه سهله. هو شكون غادي يخمم فيها هاد التخميمه شكون غادي يدير تريتمون غادي يدير ريغولاتور. بصح ريغولاتور ماشي هو بدوره اللي غادي يروح يكوريجي لي ولا غادي يروح يخوي لا ماشي هو بدوره. غادي يسحق ان اكسيونور غادي يسحق لي اكسيونور هو اللي غادي يدير لي هاد لاكسيون. شكون قال هذاك نفس الانسان لا صح احنا نقولوا هذاك راه واحد انسان راه يعس لي ما غاديش كون نقول له روح نتايا قلع لي سما ما غاديش يقد يعس غادي نخلي هذاك يعس لي يقعد توجور ان كابتور ونعاود نرسل واحد اخر قال روح خوي لي وكابتور توجور راه يعس يشوف اسكو نقص بالك هذاك يروح انت قلت له غير 3 يروح يدير لك كارثه يقلع لك 4 ولا يقلع لك غير 2 ولا دونك كابتور توجور راه قاعد يعس. هذه هي لابوكل تاعي. لابوكل تاعي تتكون من شان ديريكت وهذه نسموها شان دو روتور. صاي غادي نحبسوا لا فيديو تاعنا هنا باش ما تبسالش وما تجيش طويله بزاف مع رانا فاكونس ورانا راحه وكاع. انايا دوك نسي الماكسيموم باش ندير لكم وحده من مورا وحده حتى نكملوا الكونترول. وقلت لكم وديجا قلتها والله ما حاجه صعيبه كاع كونترول ماشي باسكو زعما انا نقول ماشي حاجه صعيبه هي بالك فيها صوالح اللي زعما صوالح ما نعرفهمش ولا صوالح زياده ولا بصح بارابور حنا شقرينا زعما في شهر كاين في بروغرام تاعنا تاع اليونيفرسيتي ما كاينش حاجه زعما كومبليكي بالك هو الموديول اللي بزاف غادي يبلع لكم لي موديول واحد اخرين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.